Bonsoir et bienvenue dans notre chaîne en français avec Benna et dans notre deuxième leçon du niveau intermédiaire. هاي أهلا بكم في en français avec منا وفي تاني درس من دروس المستوى المتوسط. التم بتاعنا النهارده هو en France. en France يعني في فرنسا. في فرنسا هنعمل ايه؟ هنقول ايه؟ الحاجات اللي احنا ممكن نكون محتاجينها من أول ما نوصل فرنسا في الايروبور في المطار لحد الاوتيل dans la rue en faisant les courses واحنا بنعمل شوبينج. كل حاجه ممكن نحتاجها. هنبتدي الحلقه دي à l'aéroport في المطار. اول حاجه لازم نعرفها هي الفول بتاعتنا ديريكت ولا فول دو كوريسبوندونس. فول ديريكت و فول دو كوريسبوندونس يعني رحلة مباشرة ولا رحلة ربط. فول ديريكت سي رحلة مباشرة. فول دو كوريسبوندونس يعني رحلة ربط. تاني حاجة لازم نعرفها هي الheure de départ et l'heure d'arrivée. Heure de départ et heure d'arrivée. Heure de départ يعني ساعة السفر. heure d'arrivée يعني ساعة الوصول. تالت حاجة لازم نعرفها احنا معانا كام شنطة سفر. فاليز. فاليز يعني شنطة سفر. باجاج يعني أمتعة زي ما بيسموها كده. باجاج يعني أمتعة. باجاجاما يعني اللي هطلع بيها الطيارة اللي بتتمسك في ايدي. ما يعني ايد ودي اللي هطلع بيها الطيارة. طيب لما اروح هعمل تشيك ان او هسجل نفسي فين؟ في مكان اسمه guichet d'enregistrement. guichet d'enregistrement. guichet d'enregistrement يعني التشيك ان كاونتر او المكان المكتب اللي بيسجلوا فيه عشان تاخد الطيارة بتاعتك وتطلع. فاسمه guichet d'enregistrement. طيب محتاجة ابقى عارفة البوابة اللي هطلع منها على الطيارة بتاعتي واسمها ايه بقى؟ اسمها porte d'embarquement. porte d'embarquement. porte d'embarquement اللي هو البوابة اللي انا هدخل منها الطيارة بتاعتي. porte d'embarquement. وبعدين لازم اعرف كمان ان اقلاع الطيارة يعني décollage de l'avion. décollage de l'avion. انما لو هي نازلة اسمها اللاندنج نزول الطيارة هبوطها اسمه atterrissage de l'avion. atterrissage de l'avion. يبقى décollage de l'avion atterrissage de l'avion. لازم كمان ابقى عارفة التذكرة بتاعتي اسمها un billet d'avion. un billet d'avion. un billet d'avion. ولكن عشان احجز مكان اسمها réserver une place. réserver une place. وخلي بالك ممكن يكون في liste d'attente. liste d'attente. liste d'attente يعني waiting list يعني لستة انتظار. liste d'attente يعني قائمة انتظار. التذكرة بتاعتي انا قطعاها business class ولا قطعاها first class ولا قطعاها economic. قطعاها ايه بالظبط؟ واخداها ايه بالظبط؟ فالدرجة الأولى اسمها la première classe. la première classe. والدرجة الاقتصادية اسمها la classe économique. la classe économique. والدرجة البيزنس أو درجة رجال الأعمال اسمها la classe d'affaires. la classe d'affaires. salle d'attente. salle d'attente. والسال d'attente يعني المكان اللي بنتظر، مكان الانتظار في المطار. salle d'attente يعني صالة الانتظار. صالة الانتظار. الخط الجوي une ligne aérienne أو une compagnie aérienne يعني شركة طيران. لازم كمان ابقى وانا في الطياره
متأكدة إنه معايا الجيلي دو سوفيتاج. جيلي دو سوفيتاج. جيلي دو سوفيتاج يعني اللايف جاكيت، الجاكيت بتاع الحياة، جاكيت الحياة، جيلي دو سوفيتاج. لازم كمان ابقى متأكدة من السنتور دو sécurité، une ceinture de sécurité et que je l'attache. attacher la ceinture de sécurité. ceinture de sécurité هو حزام الأمان. attacher la ceinture de sécurité، اربط حزام الأمان. لازم ابقى عارفة التذكرة بتاعتي هي aller simple ولا aller retour. aller simple يعني ذهب بس، aller retour يعني ذهاب وعودة. aller simple هي ذهاب، aller retour ذهاب وعودة. لازم اتأكد انه ما تكونش الطيارة فاتتني. الطيارة فاتتك يعني rater l'avion. à ne jamais rater ton avion. ابدا ما تفوتك الطيارة بتاعتك، وابدا ما تفوتك الطيارة بتاعتك. بليز لو عجبكم فكرة الحلقة اعملوا لايك وشير للفيديو واعملوا سبسكرايب للشانل افيك منا، واستنوني الحلقة اللي جاية هنكمل اكزامبل بسيطة على الايروبور كام فراز. هيبقى حلقة سريعة جدا وبعدين هنكمل بقية الرحلة بتاعتنا en France. Merci. باي.